خبز النان بس هالمرة باللحم ويا شوية لبنة وشاي يطلع ولا أروع. فكرته تشبه خبز عروق بس بشوية اختلافات بسيطة بالبهارات وطريقة العمل. كتبولي إذا حابين نسوي فيديو الخبز عروق. بكاسة خليت طحين، خميرة، ملح وشكر، ضفت لهم شوية لبن يسوي العجينة هشة، وبعدين درت مي دافي، وآخر شي خليت شوية زيت زيتون وعجنتها. دهنت وجهها بشوية زيت وغطيتها وعفتها ترتاح مدة 50 دقيقة. كاسة لخ خليت لحم غنم وبصل مثروم ناعم وكزبرة، والبهارات كتبت لكم إياها أسفل الفيديو. عجنتهم وقسمتهم إلى 4 طوبات. العجينة ورا ما اختمرت فتحتها بإيدي وقسمتها إلى 4 شنق وخليتهم يرتاحون مدة 10 دقائق إضافية. وراها فتحت كل شنقة وخليت بيها طوبة لحم ولميتها وقلبتها على الجهة الثانية ورجعت فتحتها بإيدي وبعودة خشب زينتها. بيضت وجهها بشوية لبن ورشيت سمسم وحبة البركة. شويتها بالفرن مدة 30 دقيقة على درجة حرارة 350 فهرنهايت مع المراقبة المستمرة. من طلعت من الفرن دهنت وجهها بشوية زبد، وهاي الخطوة اختيارية بس أنا حبيت أراويكم إياها على الطريقة الأصلية. وبس بالعافية.